هلا والله وسهلا، حياكم الله جميعا. بعد استخدام فتيكان 8 سنوات توها تتعطل عندي الطبة السفلية. غيرت اللي تحت وغيرت اللي فوق معها. طبعا تحت بحثت في الوكالة ما حصلت أصلي، فوق موجود أصلي، فغيرتهم كلهم صيني. وهذه الموية المستخدمة يا جماعة، اللي موية متسوبيشي حق الفتيكات كلهم يعرفونها، اللي نسبة الخلط تجي 50-50-50. هذه ممتازة جدا، تحطها تقريبا 4 لتر و4 هذه تقريبا حوالي 12 لتر. ان شاء الله انها تكفي يعني، لان الماكينه باقي فيها مويه. لو احتاجنا عقب نحن نخففها، ممكن نخففها بمقطر اذا لاحظت في امبير درجه حراره ارتفاع بسيط، تقدر تضيف عليها شوي تخففها، او مع الاستعمال تخف لانها تراها مره زيتيه قويه. تعبئه يا شباب من هنا، تعبي الين يطلع من هنا فل، بعدين تسكره، بعدين نشغل السياره ان شاء الله تعالى. خلي الموتر على ما قالوا يفتح البلف يقفل، ونجي للمسمار اللي فوق هذا نفكه علشان موضوع الهواء. شغلنا الموتر، احنا نعبي، هو بدا يرتفع المويه، بدا ترتفع خلاص. الحين اذا فلفل هذا خلاص نسكره، حط غطا سكر هنا خلاص. من هنا عشان نطرد الهواء بشكل نهائي مره كذا، تضمن باذن الله ان الهواء ينطرد بشكل كبير. خلاص كذا يا شباب نكون خلصنا من التعبئه بالطريقه الصحيحه. عاد تلاحظوا مع الوقت، تلاحظوا وتشوف لو في نقص بسيط. طبعا نستنى له من هنا علشان المويه يطلع الهواء في دائره التبريد كامل.